من البدع الحسنة كذلك يا أحبابنا الصلاة أو الجهر بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم بعد شو؟ بعد الأذان. الجهر بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الأذان، لأنه هاي كمان هن عندهم إياها بدعة سيئة ومانعينها أبدا، لا يفعلون ذلك، بقول لك هذا بدعة واللي بيفعل ذلك يقتلونه، ممنوع عندهم. طيب، من البدع الحسنة الجهر بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم بعد الأذان. الله قال: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بيجي بيقول لك إيه بس أنت ما ليه عم بتعلي صوتك؟ صلي سرا. طب ما الله ما قال يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه سرا؟ إن صليت سرا أو جهرا حصلت ما أمر الله به، عرفنا. طب إذا بيجي واحد بيقول لك طب ما هو هذا لم ينقل عن الصحابة يا أخي، ما نقل عن الصحابة إنه كانوا بلال الحبشي يوقف لما يأذن بعد ما يخلص يعلي صوته ويقول الصلاة والسلام على رسول الله مثلا. طيب شو بنرد عليه؟ بنقول له لم يقل الرسول صلى الله عليه وسلم لا تصلوا علي إلا سرا. طب النبي ما قال لا تصلوا علي إلا سرا، فإذا صليت جهرا حصل ما قاله النبي، وإن صليت سرا حصل ما قاله النبي. وبعدين قلنا ليس كل أمر لم يفعله النبي عليه الصلاة والسلام أو الصحابة مما كان موافق للدين فهو حرام، ليس كذلك الأمر، ما هيك؟ طيب، وليس كل ما لم يفعل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم حراما أو مكروها، إنما الأمر في ذلك يتوقف على شو ذكرنا؟ على ورود نهي بشو؟ بنص. ورد نص لا تفعلوا ذلك وخلص انتهى الأمر. لم يرد ما تيجي تقول لي حرام إلا إذا كان في دليل من القرآن أو الحديث النهي، أو استنباط من مجتهد من المجتهدين المعتبرين. تعرفوا شو يعني مجتهد؟ ما إنه كلمة عادية. مجتهد يعني حافظ آيات الأحكام، أحاديث الأحكام، حافظ ما اجتمع عليه أهل العلم، الإجماع، لأنه حتى لا يفتي بما يكون خرق فيه إجماع أهل العلم، يكون يعلم العام من الخاص، الناسخ من المنسوخ، المقيد من المطلق وغير ذلك، غير سلامة الحال، غير قوة الذاكرة والذكاء. يعني في أمور ما أنه هيك، ليس كذلك الأمر. مش أي واحد يجي يقول أنا اجتهدت أو أنا مجتهد أو أنا اجتهدت في ذلك، ليس الأمر كذلك. مثل مين؟ مثل الإمام أحمد، الإمام الشافعي، الإمام مالك، الإمام أبو حنيفة، هؤلاء من أهل الاجتهاد اللي هن استوفوا شروط الاجتهاد. مثل الحافظ ابن المنذر، ابن جرير، ممن لهم القياس. ما يجي واحد يقول لي أنا قست هذا على تلك. أهل القياس لهم مرتبة، ما باجي أنا وياك بقيس إنه أنا والله حصل أمر هلأ ما في نص ورد فيه، شو بعمل؟ طب أظن في بيشبه صار شيء فبقيس هذا على هذا. لا، إحنا ما لنا من أهل القياس. هذا القياس ناس وصلوا في قوة العلم إلى هذه الرتبة اللي بيسموها أهل القياس. عرفنا يا أحبابنا؟ هكذا. فإذا هم لهم القياس هؤلاء. الله الله الله. قال: والجهر بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم عقب الأذان توارد عليه المسلمون منذ قرون، فاعتبره العلماء والمحدثين والفقهاء بدعة مستحبة، ومن هؤلاء الحافظ السخاوي والحافظ السيوطي. وإن إحنا ما استحسنه علماء أمة محمد فهو حسن، وما استقبحه علماء أمة محمد فهو قبيح. ليس إن الأمر على الهوى، ليس كذلك. الحافظ السيوطي بيقول في الوسائل في مسامرة الأوائل، شو بيقول؟ بيقول: أول ما زيد الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم بعد كل أذان في المنارة في زمن السلطان ابن قلاوون في القرن الثامن الهجري. يعني أنت بتحكي عن أكثر من 800 سنة. عن أكثر من قد إيه؟ من 800 سنة. كل هالعلماء لم يروا ذلك؟ كل هالعلماء لم يروا أن هذا الأمر مخالف للدين، بل وافقوا عليه وقالوا بدعة حسنة. فمن أين لك أنت أن تتكلم أو أن تعيب هذا الأمر على العلماء وأنت ما وصلت لعشر معشار لهذا العالم؟ ليس هكذا الكلام يا أحبابنا. كذلك من المالكية بيذكروا بيقولوا: وأما الصلاة على النبي، شمس الدين محمد عرفة الدسوقي المالكي بيقول: وأما الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الأذان فبدعة حسنة. هاي المالكية هكذا قالوا. الحنفية
بيقولوا ايش بعد ما يذكر التسليم بعد الاذان في ربيع الاخر سنه، بذكر هكذا ايش حصل وامتى بدا، شو بيقول وهو بدعه شو حسنه، وهو بدعه حسنه. طيب، يكفي في اثبات ان الصلاه على النبي محمد صلى الله عليه وسلم بعد الاذان بدعه حسنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا سمعتم المؤذن فقولوا شو مثل ما يقول. بقول الله أكبر، بتقول الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، بتقول أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الصلاة، بنقول لا حول ولا قوة إلا بالله. طيب، شو قال النبي عليه الصلاة والسلام؟ ثم صلوا علي. يعني لما يخلص الأذان شو النبي عليه الصلاة والسلام عم بيعلم؟ أمرنا إيش نعمل؟ أن نصلي عليه. بقول لك إيه بس ما قال لك جهرا، لما ما شفتوا مكتوب شيء صلوا علي سرا؟ لم يقل سرا كذلك. فاللي جهر ولا اللي سر كلاهما عمل بما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بل بالعكس، لما أنت تجهر بالصلاة على النبي محمد عليه الصلاة والسلام على الأذان، إذا أنا لحالي قلت سرا مين سمعني؟ ما حدا. طب إذا بعض الناس اللي هن من متعلمين سمع الأذان وما سامع أنه يصلى على النبي بعد الأذان، إذا سمع الأذان هل سيفعل الصلاة؟ لا، لأنه ما سامع ذلك. طب إذا سمعك أنت بعد الأذان قلت مثلا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، شو صارت؟ شو عملوا الناس؟ صلوا على النبي. فإذا فعلك كان فيه حث، فيه خير، موافق للشرع، فأين الحرام في ذلك؟ عرفنا يا أحبابنا؟ الله. فلذلك الواحد ينتبه. بس ننتبه كمان من أمر هون، تنبيه، ما منقول اللهم صلي بالياء. صلى يصلي الآن، إذا أنا نأمره شو بصير؟ صلي، حذف حرف العلة، حذف الياء، ما هيك؟ فمنقول اللهم صلي بالكسرة، صلي على محمد، مش صلي على محمد، لأنه صلي خطاب الأنثى، والله لا يخاطب خطاب التأنيث. عرفنا؟ واضح؟ فلذلك شو نقول؟ اللهم صل على محمد. وهذا للأسف مشهور عند كثير من الناس، حتى بيكتبها على السيارة، بيكتب لك اللهم صلي على محمد. صلي بتأمر الأنثى، تقول صلي بالياء الأنثى. أما الرجل خطاب التذكير هو بحذف الياء، صلي. عرفنا؟ الله. بل يقول السقاف الحضرمي، يقول في كتابه المجموع لمهمات المسائل من الفروع ما نصه: وقال عبد الله بن عمر بن الخطاب، يعني من قال في تشهده اللهم صلي بالياء لم يجزه ولو جاهلا أو ناسيا، بل العامد العالم بالعربية يكفر به لأنه خطاب المؤنث. يعني إذا واحد عم بيصلي وقال اللهم صلي على محمد لم يجزه في الصلاة، لأنه ركن من أركان الصلاة عند الشافعية الصلاة على النبي، لم يجزه ذلك، بده يعيد يقول اللهم صل على محمد بالكسرة، صلي على محمد وليس صلي على محمد. واضح يا أحبابنا؟